من الإنسان أن يمتلك بحيث أنه الآن يعطي الدورة، بكرة يعطي أمواله، بكرة يعطي أكثر، بكرة قادر على أن يبذل نفسه في سبيل الله سبحانه وتعالى. بذل النفس النتيجة ما يجب مباشرة، يجب من تعود الإنسان على عمل الخير، من عادة الإنسان على العطاء، من عادة الإنسان على البذل. الذي يبخل بالشيء القليل لا يتمكن من إعطاء الشيء الكثير، لأنه لا يمتلك هذه الروحية، لا يمتلك هذه النفسية والقابلية للعطاء. الله سبحانه وتعالى يريد من الإنسان أن يتعلم على هذه الأمور في هذا الشهر المبارك. هي فرصة لنا، هي تجربة نمر بها، تجربة حياتية واقعية الله سبحانه وتعالى هيأ لنا بها عطاء واقعيا، هيأ لنا بها جوائز واقعية وليست وهمية وليست خيالية وليست من المبالغات، وإنما أمور واقعية وحقيقية يستحقها الإنسان العامل في هذا الشهر المبارك. لذلك هذا الشهر المبارك الذي نحمد الله سبحانه وتعالى أن بلغ